السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم معنا في فيديو جديد إن شاء الله، وهو تتمة أو بداية سلسلة تعلم اللغة الفرنسية بإذن الله. وكما قلنا من قبل بأننا إن شاء الله غادي ندوزو بغونشي فيزو لأنه هو أساس اللغة الفرنسية. الغونشي فيزو هو الصرف والتحويل. أول طوء إن شاء الله غادي نبداو به هو لو بريزون دو لانديكاتيف. لو بريزون دو لانديكاتيف هو الحاضر. شنو هو البريزون دو لانديكاتيف؟ إمتى تنخدم بيه، علاش تنخدم بيه، etc. Le présent de l'indicatif exprime un fait qui se déroule au moment où on le rapporte. يعني هو واحد لو طون اللي كيشرح لينا أو اللي كيمثل كيشرح لنا واحد الحدث اللي هو كيطرا في اللحظة اللي حنا كنهضروا فيها. يعني في هاد اللحظة هادي اللي أنا كنهضر فيها لي فيرب ديالي كلهم غادي يكونجوغاو في البريزون de l'indicatif. Il est aussi utilisé pour exprimer une action qui dure. Nous travaillons depuis ce matin. وتيدار كذلك باش اننا كنعبر على واحد الحاجه او واحد لاكسيون، شي حاجه اللي هي حركه اللي كنديرها بحال لو ترافايون دوبي سو ماتان، كنخدمو خلال الصباح. كذلك كنستخدمو بالنسبه الا كانت عندنا ان نيتا. النيتا هي حاله، وحال الحاله كنعبر عليها بحال ميساج. وثالث حاجه اللي ممكن اننا نستخدمو فيها لو بريزون دو لانديكاتيف هي اون ابيتود. شنو هما لي زابيتود؟ هما شي حاجه اللي هي قلنا لا ريبيتيسيون، شي حاجه اللي كتعاود عندنا اللي هي معتاده. باغ اكزومبل tous les soirs je me couche à 21h. جميع الليالي او لا في المساء كنعس في 9. يعني شي حاجه اللي انا متعود بها كل نهار كنديرها في نفس الوقت. في هذه الحاله هنايا لو فيرب بحال هنا كتشوفوا لو فيرب كوش مصرف بريزون دو لانديكاتيف. كاتريام شوز هي دي فيغيتي جينيرال. دي فيغيتي جينيرال هما مثلا الحوايج كيكونوا مثبتين علميا، شي حاجه اللي هي كونستانت انفاريابل ما تتبدلش، كتبقى ديما ثابته كيف ما كان الحال. المعنى ديال البريزون دو لانديكاتيف والحالات اللي كنستخدم فيها البريزون دو لانديكاتيف. ولكن ها انا عرفت شنو هو البريزون دو لانديكاتيف، شنو هما لي تيرمينيزون. لي تيرمينيزون ديال البريزون دو لانديكاتيف. لي تيرمينيزون او بريزون دو لانديكاتيف، عندنا لي تيرمينيزون كيتختلفوا من جروب لجروب في البريزون دو لانديكاتيف. كاينين دي طون اللي ما كيتختلفوش، عندنا تيرمينيزون كدار في لي جروب كاملين. بالنسبه للبريزون دو لانديكاتيف لا، البريزون دو لانديكاتيف شاك جروب عنده تيرمينيزون خاصين به. وكيف ما كنعرفوا ان في الفرنسي عندنا في لي فيرب عندنا 3 جروب. عندنا لي فيرب دو بروميي جروب، les verbes de deuxième groupe et les verbes de troisième groupe. Les verbes de premier groupe هما الافعال اللي كيساليو كلهم في الاخر ديالهم er. يعني les terminaisons في l'infinitif هما er. exemple عندنا regarder، marcher، manger. هنا هادو دي فيرب كاينين في l'infinitif، يعني ما مصرفينش، les terminaisons ديالهم هما er. عندنا les verbes de deuxième groupe هما les verbes اللي كيساليو ب er. مثال بحال finir، choisir، établir etc. هما الافعال اللي كيساليو لينا ب ار في الاخر. من بعد عندنا تروازيام جروب هنا كيحتوي على بزاف ديال لي تيرمينيزون في الانفينيتيف. ار او، اي ار، او ار، دي ار او، او اي ار. مثال عندنا كيسالي ار او، partir ir، aller er، prendre TRE، au pouvoir BOIR. حاولت ندير لكم من كل terminaison مثال. mettre، partir، aller، prendre، au pouvoir. دابا غادي نمشيو نعرفوا les terminaisons des verbes de premier groupe au présent de l'indicatif. اول حاجه كيف ما كنعرفوا عندنا لي pronoms personnels هما الضمائر je، tu، il، elle، nous، vous، il avec s و elle avec s. هاد الثلاثه الاولين هما لي pronoms personnels du singulier، والثلاثه الاخرين هما لي pronoms personnels du pluriel. لي terminaisons ديالهم عندنا في je e، tu es، il elle e، nous ons، vous
Z, il avec S, elle avec S, EN, T. ناخدو هنايا exemple. exemple ديالنا هنايا عندنا regardez. regardez الترمينيزون ديالها هنايا هي ER. هي ER. شنو كندير هنايا بالنسبة ل ER؟ قلنا لي ترمينيزون هما ER. باش انني هذا قلنا لي ترمينيزون في الانفينيتيف، باش انني نصرف هاد لو فيرب في البريزون دو لانديكاتيف، كنحيد هاد ER، كنحيدها واش كندير؟ كنبدا ناجوتي ليها E ES E ONS EZ ENT. Je regarde, tu regardes, il regarde, nous regardons, vous regardez, il regarde. Il regarde. Il regarde. Désolé. غنمشيو le verbe manger. Le verbe manger حتى هو verbe de premier groupe. علاش كيسالينا هنا ب ER؟ إذا شنو كنديرو؟ كنشدو هاد ER، كنضرب عليها، كنحيدها، كنبدا ناجوتي لي تيرمينيزون ديال البريزون، لي فيرب دو premier groupe présent de l'indicatif. E ES E EONS. علاش هنا زدت هاد او رغم انها هي اصلا ما كايناش هنا في لي تيرمينيزون؟ شفتوا هنا راها ما كايناش. علاش زدتها؟ حيت الا حيدتها غادي تقرا ليا مونغو، وحنا شنو قلنا؟ ان ديك الجيم راه كتقرا كا ومرا كتقرا جي، يعني اشنو خاصني ندير؟ خاصني نزيدها باش نقراها جي. مونجو مونجي اي مونجو. هادو بالنسبه لي فيرب دو بروميي جروب كاملين كيطبق عليهم هاد القاعده. كنحيد او ار، كناجوتي لي تيرمينيزون با بلوس. غنمشيو دابا لي فيرب دو دوزيام جروب. لي فيرب دو دوزيام جروب كيساليو لينا باش باي ار، كيساليو باي ار. لي تيرمينيزون ديالهم اي اس اي اس اي تي اي دو اس او ان اس اي دو اس او زد اي دو اس او ان تي. ناخذ مثال. عندنا فيني قلنا باش كيساليو باي ار. نفس الشيء اللي درت في لي فيرب دو بروميي جروب غنديرو في الدوزيام جروب. كنحيد اي ار وكناجوتي لي تيرمينيزون اي اس اي اس اي تي اي دو اس او ان اس اي دو اس او زد اي دو اس او ان تي. Je finis, tu finis, il finit, nous finissons, vous finissez, il finissent. C'est bon? نفس الشيء في premier groupe, troisième groupe. نحيد لي تيرمينيزون على الفينيتيف ونزيد لي تيرمينيزون على حساب الجروب. دابا غادا نمشيو لي تيرمينيزون دي فيرب دو troisième groupe. شنو قلنا لي troisième groupe؟ عندنا دي فيرب اللي كيساليو ب ار او اي ار او ار، عندنا دي فيرب كيساليو ب دي ار او، وعندنا دي فيرب كيساليو ب او اي ار. يعني ما حد عندنا بزاف ديال لي فيرب كيساليو يعني بحروف مختلفه، حتى لي تيرمينيزون يكونوا عندنا مختلفين. غنمشيو لي تيرمينيزون دي فيرب اللي كيساليو ب ار او ب اي ار و ب او ار. هادو عندهم نفس لي تيرمينيزون في البريزون دو لانديكاتيف. S S T O N S E Z E N T. غناخدو مثال ديال متر. هيا جو مي عندنا او ار، غنحيدها اش غتبقى عندنا دو تي، وحنا عندنا في تيرمينيزون اس. ميمكنش ندير كونسون كونسون كونسون، وبالتالي كنحيدو واحد تي اللي هي دوبل وكندير اس. tu mets il met. هنا عندنا مي طون. حنا ردينا هادوك اللي كنا حيدنا في الاول، زدنا لي تيرمينيزون او بريزون دو لانديكاتيف. نفس الشيء حيد ار او، حط لي تيرمينيزون. عندنا دو كونسون في الاصل، هذا هاد مي هذه اللي بقات هنا سميتها لو غاديكال. ملي كيبقى عندي في لو غاديكال في الاخر ديال جوج لي كونسون في لي تيرمينيزون كونسون، كنحيد واحد من لو غاديكال الاخراني فيهم باش كنزيد تيرمينيزون. غنمشيو les verbes qui terminent par DRE parmi les verbes qui contiennent au troisième groupe. عندنا qui termine par DRE. مثال
prendre ها هو كيسالي دي ار او نفس الشيء غنحيد ليها دي ار او ولكن قبل نعرفوا لي تيرمينيزون عندنا je ds tu ds il d nous ons vous ez il avec s en t كنحيد الدي ار او اللي هي لي تيرمينيزون في الانفينيتيف وكناجوتي لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دو troisième groupe qui termine par DRE au présent de l'indicatif. ها هي دي اس دي اس دي او ان اس او زد او ان تي كاع لي فيرب اللي كيساليو بدي ار او كنطبقوا عليهم هاد لي تيرمينيزون. غنمشيو للحاله الثالثه في لي فيرب دو troisième groupe. عندنا لي فيرب اللي كيساليو ب او اي ار voir. عندنا je x tu x il t nous ons vous ez il avec s en t. ناخذ مثال pouvoir. بالنسبه لي فيرب اللي كيساليو ب او اي ار راهم قلال ماشي كتار، واهم يعني parmi les verbes usuels يعني الافعال اللي كنبقاو نشوفوا بزاف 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 عندنا pouvoir vouloir valoir savoir voir. هاد خمسه الافعال كنشوفوهم في الكوميونيكاسيون ديالنا، وبالتالي انا كنفضل انكم تحفظوهم على ظهر قلب. علاش غتحفظوهم؟ حيت لو غاديكال ديالهم تيتبدل، حيت لو غاديكال ديالهم كيتبدل. قلنا لو غاديكال راه هو هذا هو لو غاديكال، هذا هو لو غاديكال. عندنا هنا لو فيرب كيسالي بواغ، ياك هنا نتوما غادي تشوفوا بان البوفوار كيتبدل. هاد بوف الا حيدت لا طبقت على القاعده الاولى اللي قلنا في الدوزيام في بروميي جروب في الدوزيام جروب في التروازيام جروب في هذوك جوج الحالات اللي سبقوا، هنا ما كتطبقش في هاد لي فيرب اللي كيساليو ب او اي ار. علاش ليكم خاصكم تحفظوهم. هادو الراديكال ديالهم ها هو كيتبدل. ها هي هنا ولات عندنا او يو، ها هي اكس اكس تي. هنا يرجع لينا لو راديكال ولكن غيتبدل ملي غادي نجيو il غادي يتبدل لينا، ما غاديش يبقى لينا كما هو. هادو هما لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دي فيرب اللي كينتميو لي 3 جروب بروميي دوزيام تروازيام. كل جروب عنده دي تيرمينيزون خاصين بهم يعني كتطبق. كنحيدو لي تيرمينيزون في الانفينيتيف يعني خصني نحفظهم. من غير هاد لي فيرب اللي كيساليو ب او اي ار هذا خاصك تحفظ لو فيرب. علاش؟ حيت لو راديكال ديالو كيتبدل اصلا. هاي بحال بوفوار غتولي بو، بحال فولوار غتولي عندنا فو، هي غادي تولي فو. فهنا غندير ليها اكس غتولي فو، يعني كيبقى يتبدل لينا. هادو هما لي تيرمينيزون دي فيرب، لي تيرمينيزون ديال بريزون دو l'indicatif. غنمشيو دابا la différence entre les verbes de deuxième groupe et les verbes de troisième groupe qui sont terminés par er. كيف ما شفنا ان لي فيرب دو دوزيام جروب كيساليو كلهم ب اي ار، ولكن لقينا كاينين شي افعال في التروازيام جروب حتى هما كيساليو ب اي ار. انا باش مثلا انا غنقول لك دو فيرب كيساليو بجوجهم ب اي ار، ما غتعرفش فين هو اللي كينتمي للدوزيام جروب فين هو اللي كينتمي للتروازيام جروب. داكشي علاش خدينا واحد المثال باش نعرفوا الفرق ما بيناتهم. خدنا فينيغ، خدنا بارتير. فينيغ راه حنا شفنا من قبل انه كينتمي للدوزيام جروب، وفي الامثله اللي عطيتكم ديال التروازيام جروب شفنا بارتير. Partir, c'est un verbe de troisième groupe, ou c'est un verbe de deuxième groupe. نشوفوا en conjugaison ديال le verbe finir au présent de l'indicatif. احنا خدينا حيدنا ليها اي ار، طبقنا عليها زدنا ليها لي terminaisons des verbes de deuxième groupe. Fini is, tu finis is, il finit it, nous finissons i 2 s en s, vous finissez i 2 s ez, il finissant i 2 s en t. مشينا للبارتي ديزولي مشينا للبارتي حيدنا له اي ار وحيدنا له حتى تي. شنو قلت لكم؟ الا كانوا عندنا دو كونسون، ها هي ار كونسون تي كونسون، والتيرمينيزون ديال تروازيام جروب راها اس كونسون، يعني كنحيد الاخراني هذا كنحيدو الاخراني في لو راديكال.
باش كنزيد لي تيرمينيزون ديال لي فيرب دو troisième groupe qui termine par ir. قلنا ir er re بحال في troisième groupe. احنا زدنا par s, tu pars s, il part t, nous partons ons, vous partez ez, ils partent ent. الفرق بيناتهم ها هو واضح. كاين في البلوريال عندنا الفرق كاين هنايا، الفرق كاين هنا. في الدوزيام جروب كتبقى دوزيس زايده، هاد اي دوزيس كاينه. باغ كونطخ في التروازيام جروب ما كايناش نهائيا، ما كايناش نهائيا. كنجي كنزيد لي تيرمينيزون فقط، ما كنزيدش هذيك اي دوزيس او ان اس. يعني فاش انا نقول لك مثلا كون جي يقول لك فيرب شوازير، انت باش مثلا نسولك واش هو فيرب دو دوزيام جروب ولا فيرب دو تروازيام جروب، غتمشي غتصرفو في نو. كنقولوا نو شوازيسون، دونك سي ان فيرب دو troisième دو دوزيام جروب. ما كنقولوش نو شوازيون، لا هذه خطا، ماشي فيرب دو troisième جروب. الصحيحه هي نو شوازيسون، يعني راه فيه داك الصون في الاخر زدناها، يعني راه فيرب دو دوزيام جروب. هذا هو الفرق ما بين لي فيرب دو دوزيام تروازيام. هو في البلوريال، في البلوريال كتزاد له هذيك اي دوز اس في الدوزيام جروب. فوالا هذا هو الفرق ما بيناتهم. غنشوفوا واحد دو فيرب اللي هما مهمين في كونجيغيزون، ضروري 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 اي واحد فينا يكون حافظهم، حيت هما اللي كيعاونونا باش اننا مثلا غادي ندوزو للباسي كومبوزي. راه الا ما كنتيش حافظ جوج افعال راك ما غاديش تقدر تكونجيغي لي فيرب باسي كومبوزي. باش نكونوا فاهمين ضروري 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 انكم تحفظوا هاد لي فيرب على الاقل حاليا دابا في البريزون دو لانديكاتيف. هو لو فيرب être او لو فيرب avoir. هادو سون دي زوكسيليير اللي كيعاونونا في افعال اخرى، هما في دي طون اخرين، هما مساعدين اللي كيعاونونا. بحال مثلا être je suis, tu es, il est, nous sommes, vous êtes, elles sont. avoir j'ai, tu as, elle a, nous avons, vous avez, ils ont. هادو ضروري ضروري كنأكد وكنعاود نأكد انكم خاصكم تحفظوهم، حيت ان شاء الله في الفيديو الماجي اللي غادا نديرو لو باسي كومبوزي خاصكم ضروري تكونوا حافظينهم، ضروري ضروري ضروري. اي فوالا هاد الفيديو غنكتفيو على هذا القدر هذا ان شاء الله. كنتمنى نكون فدتكم، فهمتوا شي حاجه يعني اللي غادي تعاونكم باذن الله. اللي ما فهمش شي حاجه يخليها في كومونتير باش ان شاء الله نعاود نشرحها له. مرحبا الف مرحبا. ما تنساوش تعاونونا بالاشتراك، لايك، وتفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ان شاء الله لي فيديو. غنتمناو ان شاء الله ندير كاع في جديد باش ان كل نهار يكون عندكم ان فيديو انفورماسيون جديده اللي غتعاونكم وغتنفعكم. وما تنساوش، واهم حاجه نسيت ما قلتهاش لكم، هو انكم ديروا واحد الديكتار خاص بهذا الشيء، نقلوه، حيت كل ما الحاجه تكتبات غادي تزيد انكم تخدموها اكثر. ان شاء الله نخدموا واحد دو طون 3 طون ونديروا دي زيكزارسيس لاننا نخرجوهم باذن الله. والى اللقاء ان شاء الله في فيديو جديد مع طون باذن الله.